اي واحد كله مرتاح. انا هسه نام بالديوانيه. ها ابراهيم، شنو هاي بيدك؟ لا اخويا، ماكو شيء. لا ابراهيم، انا شفتك كل الزين، وهاي السوالف انت ما جاي تبطلها، ومن مات ابوي اليوم كان انت جاي تطلع عينك. أنا ما مسوي شيء انا. لا تقول لي ما مسوي شيء، اليوم لزمت هاي الجقاره، باكر تلهب. ويه، ادري بيك تريد نصيحتي، بس هذا مو حكيك، هذا حكي مرتك. ولك احترم نفسك ابراهيم، ولا تجيب طاري مرتي على لسانك. على مود مرة طقني؟ وطقك وكسر راسك. هاي وصية ابوي هيك بيك مع الاسف. ابراهيم، تجر عدل تجر، ما تجر عدل بهذا البيت ما تبقى ولا دقيقه. لا، وانا ما راح اظل من رفعت ايدك الي. يلا منا، يلا. بس خليها ببالك، يجي يوم تعرف قيمة الاخت. خلي النسوان تفيدك. ابراهيم، تتادب تبقى بهذا البيت، ما تتادب الباب يوسع جمل. انا طالع، بس خلني احاكيك، يجي يوم تعرف قيمة الاخو. يلا. قد تفيدك النسوان. يلا هتلي. مع الاسف كرار، هذا الخليف يبوق الفلوس واحنا اشتركنا بالبوكة ثلاثتنا. ليش رميتني فوق ما قتلته؟ لك مطي، هذا عنده اسرار عشان بعد 100 سنه، بس هو مطي. طب امشي ورا. هذا الشارع المقطوع. امشي ورا، الا فرغ المخزن براسه. عمو، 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 وين رايح؟ عمو رايح وبعد ما له رجع في هالبيت. عمو، ليش؟ بعد عمو. ليش عمو؟ جاي يا بعد يسولف لي، يا يضحك وياي، يا يشتري لي. هي شاء القدر. ليش عمو؟ وان شاء الله نلتقي. ابوك ليه؟ خرب، مو نفس ابوك اللي اعرفه قبل، ابوك غيرت النسوان. عمو، ابوه خاطري. يجي يوم واشوفك وتشوفني. استغفر الله، هذا كله من سبب ابوي. هسه صحباني كل من عمه ويانا شكل الصحباني. وين هذا الخليف؟ شفت؟ هذا شفت هاي تاليتها. انت خليف تبقى مطي، ما كتلة، هذا عنده اسرار تعيشنا بعد 100 سنه، ارد اخذ اسراره. يلا كتلة، انا حصرت هنا، ارد اخلص عداد اوخر. ارجع. شنو انت ما تميز؟ ايش مالهم ذول جاي يرمون؟ دول لاحقين على مود الشنطة. يا جنطة، انا ايش دخلني بيكم؟ نوب هذا ما جاي. الطيني جاي يتقدمون عليك، الطيني انت تعرف تعارك. ارجع. قوم. هذا حسابه بعدين النبي. هذا صاب واحد منهم، هذا انسحب. تعال اطلع، اطلع جبان. أنت ساعة. صار لك ساعة. شو تريد انا اعطيك؟ كيف؟ هاي شغله ثمينة واريدك تشتغل وياي. انت غبي، نفرين ما قدرتهم، هسه انا اشتغل وياك؟ عمي انت بطل. اطلع من هذا المكان ونسولف، ان الوادم راح تجي رايحة رادة، اطلع لي. لا، وش بيك ضايج؟ والله ضايج على قسور، على عمو ابراهيم، مدرسة، اكل، شراب، وين نايم؟ ها بابا، الله يساعدكم. على بابا. الحلوين، يعني اولادي، يعني احلى شيء بالدنيا. بابا، نزلت لكم هاي الطوبه من حتى تلعبون بيها، فنكم ليش؟ ليش؟ ما اريدكم تطلعون برا، الاوضاع مخربطه وموش، واحنا شوية امكانيتنا وتدرون وفلوس وخير من الله، زين؟ فشوية نخاف تسليب عيون الناس، تمام؟ تمام. مو تطلعون. إن شاء الله. ابوي ابوي، ومالكم شغل بحد. خوش بابا. خوش؟ يلا. قسور، هذا ابوي احسه كذاب، لا انطرد عمي لان عمي حباب، ما شفت شيء.